إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه كيف يتلذذ بقراءته. وردنا سؤال عن قوله تعالى حتى يلج الجمل في سم الخياط، يقول ما معنى هذه الآية وما معنى الجمل في هذه الآية؟ وهذه الآية وردت في سورة الأعراف في قوله سبحانه وتعالى إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. معنى حتى يلج الجمل في سم الخياط، الجمل هو البعير المعروف، الحيوان المعروف، حتى يلج الجمل في سم الخياط. ومعنى الآية أنه يستحيل أن يدخل هؤلاء الكفار الجنة كما يستحيل أن يدخل البعير الضخم في ثقب الإبرة الضيق. هذا هو معنى الآية، يستحيل دخول هؤلاء الكفار الجنة كما يستحيل دخول الجمل على ضخامته والبعير على ضخامته في ثقب الإبرة الضيق. هذا هو معنى الآية عند كل المفسرين. وقد ورد في قراءة وهي قراءة الشاذة غير معتد بها حتى يلج الجمل في سم الخياط، وهذه قراءة واردة عن ابن عباس من الصحابة رضي الله عنهم، لكنها قراءة شاذة ومعناها على حتى يلج الجمل في سم الخياط. الجمل هو الحبال الغليظة التي تربط بها السفن ونحوها، حتى يدخل الحبل الغليظ في سم الإبرة أيضا الضيق. لكن القراءة المتواترة المحفوظة التي يقرأ بها كل المسلمين هي حتى يلج الجمل هو البعير الضخم في ثقب الإبرة الضيق. والآية إشارة إلى استحالة دخول الكفار المصرون على كفرهم الجنة، كما أنه يستحيل أن يدخل البعير الضخم في ثقب الإبرة الضيق. والله أعلم.